السلام عليكم، معكم أمين من مدونة معلومات ويب. اليوم في درس جديد إن شاء الله. تعريف لموقع بيكسلر. بيكسلر موقع لتعديل الصور أونلاين، ويتوفر أيضا على جهاز أندرويد و اي او اس. لمعرفة المزيد تابعوا الحلقة. أولا الذهاب إلى pixlr.com. اولا كي تدخل الموقع تظهر لك ثلاث اختيارات. اولا بيكسل اديتور، وهو يعني ترسم انت ما تشاء. يعطيك مثل برنامج بنت مثل هذا البرنامج بنت. يعني بيكسل اديتور عنده خاصية بنت، يعني ترسم ما تشاء. هاي يعني ندخل له بيكسل اديتور، créer une nouvelle image. العنوان son titre، يعني عرض ومساحات، يعني و longueur hauteur، transparence يعني الشفافية. هذا اوكي. نبدأ رسم. هي يعني الخاصيات. تختار هذه، يعني تختار القص ميم حاونو. يعني هذا هو. في اشياء اخرى. ثانيا بيكسلر اكسبرس. يعني كي تضغط عليه تخرج لك اربع خيارات: براوس، اب نيورال، ويب كام، كولاج. يعني براوس تحميل صورة من سطح المكتب مثلا. ثم تختار هنايا في الخيار الاول ادجستمون. كاين بزاف خيارات، مثلا ريسيز تغيير يعني العرض والطول، تغيير حجم الصورة. روليت يعني تدوير صورة. اوتو فيكس يعني تعديل الالوان. يعني اذا اد ايميج يعني لاضافة صورة ثانية عليها. مثلا هذه الصورة علم الجزائر، هي تكبروا كما تشاء، تستطيع تدويره. روليت. وايضا خيارات اخرى: جو تايم خاصة بكأس العالم، فيها جميع الاعلام الفرق مشاركة في كأس العالم 2014. ها هي كوريا، مكسيكو، برازيل، الجزائر، ارجنتين، استراليا، بلجيكا الى اخره. ديكال يعني ايقونات صغيرة خاصة بكأس العالم ايضا. اولي ملعب، جول، بطاقة حمراء. يعني وفيها ايضا ايفكت يعني تعديل لون الصورة. مثلا تو اولد يعني نوار بلون، اذا صورة قديمة بيضاء وسوداء مثلا. هذه ايضا اوفرلاي او اوفرلاي ديفو مثلا. هذه يوجد ايضا. هذه يوجد ايضا كثير من الايفكت، كثير من التأثيرات الرائعة. ايضا بوردر لكادر، اطارات فيلم مثلا، اطار يعني خاص بالفيلم. ايضا ديفو. ايضا ستيكر يعني ايقونات اخرى. موسيقى، اي نوع يعني اكسسوار. هي منتظر تحميل، لودينج. هي بالطبع. اذا ايضا تيب يعني الكتابة. نختار يعني نوع الخط من هنا. مثلا نكتب
انفو ويب دي زد. يعني ها هو الموقع، ها هو الموقع وخاصيته جميلة جدا. ديسكو، لكن إذا كتبنا بالعربية بالطبع لا يقبل العربية. مثلا معلومات لا يقبلها، معليش نحن نكتب بالإنجليزية. وعندما ننتهي سيف ونوع الجودة، ثم سيف ونختار مكان الحفظ وانجستري. اما عن open URL يعني صورة، يعني نختار صورة مثلا هذه، نضغط عليها كوبي l'URL de l'image، ثم نضغط هنا وندير open، ننتظر التحميل وتظهر صورة. اما الويب كام فهي خاصة بالويب كام، تلتقط صورة عبر الويب كام تاعك. كولاج يعني عمل كولاج، نختار صور مثلا، هي الصورة الأولى، ثم الصورة الثانية أمثلة بسيطة، صورة ثالثة، صورة رابعة، ثم نستطيع التحكم في الشكل، مثلا عدد الفراغات، عدد الخانات، من هنا من هنا، يعني الحجم، إطار يعني دائري أم مربع، حجم الإطار، هنا حجم الصورة. وبالنسبة للخيار الثالث فهو بيكسلر اوماتيك، يعني تعمل صورة متحركة فيها تأثيرات رائعة جدا. على سبيل المثال ويب كام كمبيوتر، نذهب إلى إيماج ونختار مثلا هذه، يعني الأصبغي الفأرة، أينما تذهب الفأرة في الصورة يعني تحدث، أنتم ترون ماذا يحدث كذا، يعني صورة مائية. نختار هنا الكادر، الإطار هكذا، ثم عندما ننتهي سيف كمبيوتر، الاسم سيف إعداد saving please wait، يطلب الانتظار، نختار المكان وانجستري. اذا هو الشرح لي، كان هذا الشرح ل البيكسلر لمن يريد تحميله على الاندرويد، فها هو جوجل بلاي او الاب ستور، ها هو، او ايضا بيكسلر اوماتيك من يريد تحميله ايضا فهو. وان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة، وصحة رمضانكم، وشكرا. كان معكم امين من مدونة معلومات ويب.